السلام عليكم، كنتوما لاباس عليكم؟ ايوا نتمنىكم تكونوا لاباس. اليوم غنحضر بنجال عامر. عندي ثلاثة د الحبات هنايا غنقطعهم دايرين. ايوا في ديك الساعة نعمرهم ان شاء الله. ساعتك نوري لكم التحضير ديالو كيجي رائع. بسم الله على بركة الله. نقطعو هيدا داير. غنحضرو في المون دجاج. غنفرشو هيدا. دابا غادي نرش عليه شوية الملاح حيت باقي نعدل له الحشوه ديالو. ونرش عليه شتيتو د الزيت. غندخلو الفران. هاد التحضير ديالها شحرنا البصل والفلفله. دابا عندي هنايا شتيتو د الفلفل غبرة، شتيتو د الزعفران، شتيتو د الكمون، شتيتو د الخرقوم، شتيتو د الشكنجبير، شتيتو د الابزار. غادي نخويهم ان شاء الله يا ربي. وهنايا عندي الكفتة، كفته د بيبي ولا كفته د اللحم اللي بغيتو نعملو. هنايا عندي الربيع، قزبر معدنوس. دابا نشعل البوطه ونعملو نتشحرو. دابا نخلط هادشي يتشحر. ها هو وجد 25 دقيقة هو في الفران. دابا جبتو، دابا غادي نحضركم الحشوة ديالو. بسم الله. كنتكي عليها. دابا ها الحشوة غادا نعمرهم. دابا غادي نعمرهم بالجبن. دابا غندخلها الفران غيذوب الجبن وداك الشيء وغادي نخرجها. ايوا ساعتها كنتمناها تعجبكم. ها هو كيفاش كيجي رائع. ونتمناكم يعجبكم. ايوا دخلوا علينا في القناة وعملوا نجيم. والسلام عليكم.